الشعب اللي موجود حاليا مش هو اللي كان موجود قبل 25 يناير. تفتكر؟ انا بقول لحضرتك عن معاينه، يعني شوفي ردود الفعل. ما فيش شعب بيصبر زي الشعب المصري. يعني ده في كتب في كتب طلعت لماذا لا يثور المصريون؟ لماذا المصريين كذا كذا؟ يعني في كان هجوم على المصريين انفسهم كشعب. وبعدين قالوا لنا ده احنا حاجه في الجينات عندنا. وبالظبط، ولكن ما هو دي فايده قراءه التاريخ. المصريين بيصبروا طويلا حتى يظن من يراقب انهم استكانوا وخنعوا، وفي لحظه لا يمكن التنبؤ بها. المصريون يتحركون عندما لا يتوقع احد الحركه، وده اللي حصل يوم يناير. ولما شفت المنظر ادركت ان اللحظه حانت. ليه؟ لان الوجوه دي ما اتحركتش قبل كده في مظاهرات. يعني دي الوجوه التي كانت تلعن من بعض المثقفين. ليه ما بيطلعش الشعب المصري؟ فين الشعب المصري؟ ليه ما بيحتجش؟ بدأ الهدير، بدأ الميلاد، أو بدأت الصحوة، وعندما تبدأ لا تتوقف. مستحيل في قوة توقفها. هو ما حدش قرأ الشعب المصري قراءة صح. عشان كده أنا بنبه دلوقتي إنه الشعب الذي يوجد الآن ليس هو الشعب اللي كان قبل 25 يناير. الطرق التقليدية في التعامل معاه التي تنتمي إلى الماضي لا تصلح الآن في التعامل معاه.